السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم لي كيش بطريقه ساهله، ما غاديش نحتاجو بزاف ديال الحوايج باش نعمروهم. اذا بسم الله على بركه الله. نحتاجو نص كيلو ديال الفورص، هنايا عندنا بيضه، واحد القبيصه ديال الملحه، وجوج معالق ديال الزبده، والماء على حساب نوع الخليط. يعني منقدرش نحدد بالضبط، كل نوع كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي لا. اذا بسم الله على بركه الله. نديرو الدقيق ديالنا، نزيدو عليه بيضه وجوج معالق ديال الزبده وشويه د الملحه، ونخدموهم يعني نرملوها. كنسميو هاد المرحله ترميل، يعني غنرملو داك الدقيق مع الزبده، ماشي غنعجنو، غير غنبقاو نخلطوهم مزيان تدخل الزبده في وسط الدقيق. من بعد نزيدو شويه ديال الماء باش نجمعو العجين ديالنا. فوالا، العجينه ديالنا واجده، نخليوها ترتاح، نغطيوها او نديروها في السلوفان ونخليوها ترتاح وندوزو للحشوه. ضروري من العجين ديالنا ترتاح باش تجينا سهله في الخدمه. اذا كيف ما كتشوفوا المقادير ان شاء الله غنحتاجو. عندي واحد نص صدر ديال الدجاج انا هنايا، عندي جوج ديال البيضات، نص صدر الدجاج مقطعاه مربعات صغارين، جوج بيضات، شويه ديال القزبر معدنوس، شويه ديال واحد جوج ربيصات ديال البصله ولكن مشلضين رقاقين. هنايا واحد 3 المعالق ديال الزيت البلديه او زيت المائده، شويه د الهريسه، شويه د المايزينا، الملح على حسب الذوق، شويه ديال الابزار او الفلفل الاسود، وخماره ديال الحلوى ونستعملو غير راس المعلقه، ودانون طبيعي. اذا نديرو الزيت في المقله ديالنا، نزيدو عليها البصله. غنحاولو نديرو المقادير ديالنا كاملين يعني في مره واحده، لان علاش البصله نورمالمون كانت غليظه خصنا نديروها حتى تشحر وطيح ما تبقاش واقفه، عاد نزيدو عليها الدجاج. ولكن البصله عندنا مشلضه بزاف، انا اكسبري شلطتها. اذا نزيدو الدجاج عليها، نزيدو شويه القزبر معدنوس، شويه ديال الهريسه. كما كتشوفوا البصله رقيقه بزاف، حيت ما خصهاش تجي باينه اصلا في وسط لي كيش باش ما كديرونجيش. شويه ديال الهريسه، واحد قبيصه ديال الملحه على حسب الذوق كل واحد، واحد شويه ديال البزار قياس نص معلقه صغيره. إذا نردوهم يتشحروا على نار مهيله كيف ما كتشوفوا معنا. ما كتعطلش، دغيا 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 كيتشحروا، لان الكميه اصلا انا مستعملاها قليله، زائد كلشي دغيا الصدر الدجاج دغيا دغيا كيطيب. فوالا، من بعد ما تشحر نحطوه نخليوه يبرد، لا نخليو الحشوه ديالنا تبرد ضروري. كما كتشوفوا معايا، من بعد ما كبيتها في واحد الاناء اخر، هي كنخليها حتى تبرد شويه، وندوز للتتمه ديال المرحله الثانيه ديال الحشوه. اذا غنستعملو جوج بيضات نطربهم. هاد البيض مع الخميره ومع دانون والمايزينا هما اللي كيخليو لي كيش يتنفخوا، داك العماره بحال كتنفخ في وسط ديك الحشوه ديالنا، كتنفخ ملي كندخلوها للفران. يعني ضروريا من هاد البيض ومايزينا. المايزينا الدور ديالها كتخليه يجي داكشي رطب، الحشوه ما كتجيش قاصحه زعما ملي كطيب في الفران، ملي كتعض كتحس بها شويه رطبه ماشي يابسه. اذا نديرو واحد المعلقه ديال المايزينا والنشا، الراس ديال المعلقه ديال خميره الحلوى،
ونص معلقة على حساب، المهم مكنديروش ساشي كامل، ودانون طبيعي. اللي عنده الفطر شامبينيون يعني وبغى يزيدو حتى هو مع الدجاج يزيدو حتى هو في نفس يعني كتكون الحشوة يعني كثيرة وصافي، يعني داكشي اضافات الزيتون مقطع، كل واحد يعني الاضافات اللي بغى يزيد. صراحة هاد لي كيش شنو ما بغيتي ديري فيهم كيبقى اختياري، كل واحد والطريقة ديالو. اذا كنزيدو هاد البيضات ملي دانون وهاد البيضات مع دانون اللي خلطناهم والمايزينا والخميره كنزيدوهم على الحشوه ديالنا من بعد ما بردات، كنخليوها تتبرد باش ما كيطيبلناش داك البيض سور بلاص يعني مع السخونيه، ونخليوهم يرتاحوا على جنب. ندوزو ان شاء الله العجين الطريقه ديالها كيفاش نوجدوها ان شاء الله. اذا من بعد ما ارتاحت لنا العجين ديالنا غادي نديرو واحد شويه ديال الدقيق في السطح اللي غنستخدمو فيه. هنا انا حاولت ما نبقاش نزيد لها لان العجينه مرتاحه، ما نبقاش ندورها بزاف باش ما تزيدش تقصاح لي. كنستعملو هنا ضروري يكون عندنا داك القوالب اللي غادي نخدمو بيهم لي كيش. اللي ما عندوش كل واحد عنده طريقه، كاينه واحد الطريقه واحده اخرى اللي ما عندوش القوالب كيستعمل هذوك ديال المادلين، داك الكويغطات ديال المادلين الكبار، كتضوب لهم مثلا جوج ديال الكويغطات ولا وكتقلبهم، ومني كتقطع هكا بواحد المقطع، ملي كنطلقوا العجينه ونقطعوها بواحد المقطع كنحطوها على الظهر ديال داك الكويغطات ديال المادلين. حتى هذه طريقه، غير هما غيجيو بحال غارقين شويه، ما يجيوش كيف ما هادو اللي كيجيو شويه زعما سطحيين ماشي مغارقينش ما فيهمش الغرق. انا استعملت هاد لي كيش القصار كما كتشوفوا. من بعد ما دلكت العجينه ديالي كتجي عاديه مرخوفه، فوالا كناخذ كنمشي بهاد الطريقه، كتجي ساهله صراحه وبالزربه نحاول دغيا زعما بالزربه دغيا كتسالى ما فيهمش تماره. كنبقاو غاديين بنفس الطريقه، نفس الطريقه كنحاولوا نلبسوا داك العجين ديالنا في وسط القوالب ديالنا. فوالا كما صراحه طريقه ساهله وما كتديش الوقت بزاف. من بعد كنحاولوا نتكوهم بالفرشيط او بالشوكه باش ما كيتنفخوناش. ولكن كاين واحد السر اخر، حيت الا درناهم هكا مباشره في الفران ممكن ما كيبقاوش شادين لنا الفورم. دونك انا هنا كنستعمل اللوبيا البيضاء والفاصوليا البيضاء باش كنتقلهم. وهاد اللوبيا راه ممكن تستعملوها، ماشي تقولي غنضيع فيها ولا لا، يعني تستعمليها وتدخليها للفران تخدمي بها هاد القوالب ومن بعد تجمعيها وتخليها وطيبيها زعما عادي، ما تخافيش منها ولا تقولي غدا لي داك اللوبيا ولا لا. كيجيو رائعين صراحه، كيجيو غزاله هاد لي كيش كيجيو فني. اذا بنفس الطريقه كنبقاو وكنديروهم وندخلوهم الفران ديالنا على درجة الحرارة ديال واحد 160 درجة. كل فران شاعل من الاول في الاول من التحت. مني كنجبدهم بعد ما دخلتهم الفران ملي كنجبدهم مثلا باقيين سخانين كيجيو بسهولة زعما بسهولة كينزلوا لنا من القالب. كما لاحظتوا معايا كيف ما قلبت طاح، يعني الجهد اللي كيكون داخلهم الطياب ماشي خضرين وماشي محمرين بزاف، حيت باقي غنعاودو ندخلوهم الفران. بنفس الطريقه كنتمو دغيا كينزلوا لنا، حيت اصلا بالعجينه مصاوبين بالزبده يعني كتجي ساهل، ما كيشدوناش في هذوك القوالب. العجينه ما كتشدناش في القوالب. وانا حاولت نديرهم صغار، كاين اللي عنده هاد القوالب كبارين يعني داكشي كيبقى اختياري على حساب الشكل الفورمه. انا عندي بيضاوي وعندي هذا الدائري، غير البيضاوي عندي صغر من هاد الدائري شويه، دونك من الافضل انا درت في هذا في هاد القوالب. اذا كنعمروهم بالحشوه ديالنا لا دجا موجدينها
سبق لنا ووجدناها، اللي خلطناها بالطريقه كيف ما شفتوهم انا. ايوا كنديروهم في الفران، كنشعلو عليهم من الفوق ومن التحت. فوالا خداو الفران ديالنا ونشعلو عليهم من الفوق ومن التحت وردو معاهم البال. اذا ها هما الطبق ديالنا وجد. من بعد ما خرجتهم زينتهم انا بشويه ديال الفرomاج ايدام، كيجيو فنين. انا صراحه كلاوهم عندي صحاباتي وشكروهم ليا وطلبوا مني، كاين بعض الصديقات اللي طلبوا مني الوصفه، داكشي علاش تفضلت وقدمتها لكم وبالصحه والراحه. وما تنساوش الاشتراك معنا في القناه، والى اللقاء في فرصه قادمه.